السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الكرام في هذه النشرة الجوية الجديدة على بلادنا المغرب. سنرى مشاهدينا الكرام توقعات الطقس خلال هذا المساء يوم السبت 25 من شهر دجنبر، وكذلك سنلقي نظرة على توقعات 10 الأيام القادمة حسب آخر إصدارات التي صدرت هذا اليوم من طرف النماذج العالمية. فيتوقع مشاهدينا الكرام بعد ظاهرة هذا اليوم أن تكون الأجواء بحول الله غير مستقرة، مع احتمال نزول أمطار ستكون مشاهدينا الكرام أحيانا عاصفية وقوية، خاصة على مناطق العرائش وشفشاون ووزان وسيدي سليمان، وكذلك على مناطق فاس وتونات. جل هذه المناطق ستشهد بحول الله تساقطات مطرية أحيانا عاصفية. كذلك ستكون مشاهدينا الكرام أجواء ممطرة على كل من مناطق الرباط والقنيطرة، وكذلك على مناطق والماس، سطات وبرشيد وخريبكا، وكذلك على مناطق خنيفرة، ميدلت، إفران وصفرو والحاجب وبولمان، وكذلك على مناطق قطة الحاج وتازة وقرسيف وتوريرت، وكذلك على مناطق الدريوش والحسيمة، مناطق تطوان وطنجة. جل هذه المناطق ستشهد بحول الله تساقطات مطرية خلال هذا اليوم. كذلك يتوقع مشاهدينا الكرام أن تكون الأجواء ممطرة بحول الله على مناطق مراكش وقلعة سرغنة وأزيلال، وكذلك على مرتفعات الحوز، وكذلك على مناطق شيشاوة والصويرة وأسافيجل. هذه المناطق كذلك ستشهد بحول الله تساقطات مطرية خلال هذا اليوم السبت. وكذلك ستكون الأجواء غائمة على مدينة أكادير وتارودانت وتالوين وطاطا وزغورة وورزازات. يحتمل مشاهدينا الكرام نزول بعض الزخات المطرية على هذه المناطق. كذلك يتوقع بحوله نزول تساقطات ثلجية فوق مرتفعات بن ملال وتنغير وميدلت، وكذلك على مناطق بولمان. وستكون الأجواء غائمة بباقي المناطق الأخرى. ويتوقع بحول الله خلال منتصف هذه الليلة مشاهدينا الكرام أن تتواصل هطول تساقطات مطرية بحول الله على مناطق أقصى الشمال الغربي، وكذلك على مرتفعات الحوز، وكذلك على مناطق الصويرة وأكادير وأسفي. لكن مشاهدينا الكرام على العموم هذه التساقطات المطرية ستكون معتدلة إلى ضعيفة. وابتداء بحول الله من صباح يوم غد الأحد 26 مشاهدينا الكرام فيتوقع بحول الله أن تعود الأجواء إلى الاستقرار باستثناء مناطق أقصى الشمال الغربي. فيتوقع مشاهدينا الكرام أن تتواصل بعض الزخات المطرية على مناطق طنجة والعرائش وشفشاون ووزان. أما بباقي المدن ستبقى الأجواء مستقرة إلى قليلة السحب. وابتداء مشاهدينا الكرام من يوم الثلاثاء 28 من شهر دجنبر فيتوقع مشاهدينا الكرام أن تعود الأجواء إلى الاستقرار مع تمركز مرتفع جوي في المحيط الأطلسي. ويتوقع مشاهدينا الكرام أن تكون الأجواء مستقرة بمعظم مناطق المغرب خلال يوم الأربعاء 29 من شهر دجنبر. وكذلك يتوقع بحول الله يوم الخميس 30 من شهر دجنبر فتوقع كذلك أن تتواصل الأجواء مستقرة على بلادنا. كذلك بحول الله يوم الجمعة نهاية شهر دجنبر فتوقع مشاهدينا الكرام أن تتواصل الأجواء مستقرة على بلادنا المغرب مع سيطرة كبيرة للمرتفع الجوي المتمركز على المغرب وكذلك على إسبانيا والجزائر. جل هذه المناطق ستشهد بحول الله أجواء مستقرة خلال هذه الفترة. كذلك يتوقع مشاهدينا الكرام يوم السبت 1 من شهر يناير فيتوقع بحول الله أن تكون الأجواء مستقرة بمعظم مناطق المغرب مع استمرار سيطرة للمرتفع الجوي الأزوري على بلادنا المغرب إلى غاية مشاهدينا الكرام يوم الاثنين 3 من شهر يناير فيتوقع بحول الله أن تتواصل الأجواء مستقرة على بلادنا المغرب. وإلى هنا ننهي نشرتنا إخواني المتابعين، نشكركم على المتابعة وإلى اللقاء. نلتقي يوم غد في نشرة جوية جديدة بحول الله أكثر التفاصيل.